عم انت زاير؟ نعم، مو زاير. ليش تاخذ بالاكل مال الزوار؟ ذب اللفة. اقول لك بابا، جوعانين. يصير والله يابا، جوعانين. صدق يا يابا جوعانين، ليش؟ هاي مواكب الحسين وخيرات الحسين موجوده. يلا يابا، مشون الموكب. يا الله. اقول لك يابا، ها بابا. خاف ما ينطونا، بس للزوار. لا بابا، ليش بس للزوار؟ هذا الزاير والمو زاير اكل ميده. هاي خدمة الحسين بابا. مشينا، يلا مشينا، قول يا الله. الف عافية زاير. تفضل عمي. اوقف عمي، انت زاير؟ نعم، مو زاير. ليش تاخذ بالاكل مال الزوار؟ ذب اللفة. هذا الاكل بس الزوار، يلا روح منا، روح. تفضل زاير. علم زوار ابو سجاد، تفضل يا زاير، تفضل تفضل يا زاير. ما احنا مو زوار حبيبي، حاول ابو عبد الله، الزار مو زاير ياكل من عنده. تفضل يا زاير، تفضل. والله والديك. تفضل يا حبيبي، تفضل تفضل يا روحي. ها حبيبي، وين وين وين؟ قم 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 حبيبي، قم قم ابعد قلبي. هذا مكان، هذا مكان كبير جدا. تعالوا ابعد قلبي، تعالوا. هلا بيهم، هلا بيهم. لا يا حبيبي، تفضل يا قلبي، تفضل تفضل. يا الله يا الله يا الله. اخوي، يلا. سريحوا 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 سريحوا، يا الله. رحم الله والديك. خلي فيكم مية باردة، خلي فيكم مية باردة يجي. يا اهلا وسهلا. يلا ابوي، يلا يلا، الحمد لله والشكر ابوي، شبعنا والف الحمد لله والشكر. عم رحم الله والديك، ورد الحسين يوفقك ويعطيك العافية يا عمي. وسهلا بكم، موكبنا 24 ساعة فتح، ايش وقت ما تجي احنا بخدمتكم. تفضل يا حبيبي، تفضل.